مع سبق الإصرار والترصد تصر سلطات المخزن على انتهاك حقوق الإنسان في أبشع الصور التي تعكس فساد هذا النظام. نظام لم يسلم من ظلمه شعبه، فكيف الحال بشعوب أخرى ولو كانت من القارة ذاتها؟ ولم تمضي إلا أشهر قليلة فقط على أكبر انتهاك لحقوق الإنسان سجله المخزن في أحداث مليلية الأخيرة، والتي راح ضحيتها العشرات من المهاجرين الأفارقة، لتأتي حادثة اليوم بتفاصيل أكثر عنجهية. ليتعرض المهاجرون الأفارقة للعنف والتضييق مجددا من قبل شرطة المخزن التي أرادت ترحيلهم عنوة وبأبشع الطرق. وطأة الظلم دفعت بهؤلاء المهاجرين إلى الانتفاض ضد ظلم شرطة النظام الجائر بدخولهم في اشتباكات مباشرة مع قوة الأمن. لم يعبر هؤلاء المهاجرون الحدود إلا بحثا عن حياة أفضل، إلا أن عنصرية نظام المخزن كانت بالمرصاد لأشخاص كفلت حقوقهم كل الأعراف والمواثيق الدولية. وإن غابت هذه المواثيق يفترض أن تكون الإنسانية صفة بديهية في خلق البشر.